جو بيان بارتاجي كيلكو كونساي مع اللي يسمعني. دونك نجم الكونساي متاعي انا تكون بينيفيك حتى واحد ولا اثنين منكم it's more than enough لي انا. فما 3 و 4 ميساج نحب نوصلهم. الميساج الاولاني اللي هو كان انت مازلت صغير ولا حتى ماكش صغير وباش تبدا في خدمه جديده ولا باش تبدا في افونتور ولا جاتك اون اوبورتونيتي نتاع تخدم في شركه صغيره اون بتيت ستارت اب حاجه مازلت كي بديت جامب ميسالش نقز تبع الفيلينغ. انا ننصح اللي عبد يتبع الفيلينغ. اوبسيرف شوف ادرس ne prends pas معناها في الوقت المسموح به من بعد جامب go for it ça marche ou ça marche pas. الكونساي الثانية اللي مش من أول جمعة ولا من أول جمعتين باش تقول لا أنا ما عادش نجم سي بون جاريت سي كاتاستروفيك لا ميسالش شد صحيح أكثر أعطي فرصة ثانية وثالثة ورابعة. ديما خمم اللي كي باش تتعلم لازم أنت تتعلم لازم تاخذ من كل حاجة أنت فيها الماكسيموم. كان أنت مثلا في خدمة جديدة ما نتصورش حتى في خدمة جديدة في افونتور جديدة في أي حاجة خذ منها الماكسيموم خذ منها take from it اللي تنجم تقدر واللي ما تقدرش خذها بطريقة سمارت على الآخر بطريقة ذكية على الآخر. الحاجة الثالثة أصبر كما قلنا أصبر وكل شيء الحاجة الثالثة سيكو أعرف تعامل مع العبيد اللي يخدموا معاك مع الكووركرز متاعك on est tous différents مش كيما طبيعتي كيما طبيعتك كيما طبيعة إكس كيما طبيعة إيكغيك. دونك نصيحتي اللي prends un peu du temps باش انتي tu étudies شخصية العبيد اللي يخدموا معاك باش تفهم هذاك كيفاش تكومونيكي معاه وهذاك كيفاش تكومونيكي معاه والاخر كيفاش تكومونيكي معاه. اون فوا فهمت طبايعهم وان فوا عرفت كيفاش المدخل نتاع كل واحد في ليكيب نتاعك ولا في ليكيب اللي تخدم معاك دون سو كا ابدا تستي. مثلا واحد يبدا ديما لاهي برشا شوفوا معاه الطريقه اللي تنجم انت تاخذ منها المعلومه نتاعك بالطريقه اللي ترضيك وترضيه هو وبالطريقه اللي انت فينالمون تاخذ اللي انت حاجتك به. دونك ادرس ليكيب ادرس كل واحد منهم وحاول ليفريهم كيما هما يحبوا وكيما انت تحب وبطريقه اللي تنجم تاخذ منهم الحاجه اللي انت تحب منها que ce soit l'information que ce soit l'apprentissage que ce soit اي حاجه. donc c'est très important de connaître l'équipe et que toi tu t'adaptes لليكيب هذيك. make it as a challenge. ليكيب كاني صعيبه ولا عبد في الليكيب نتاعك صعيب برشا ولا صعيب باش تتعامل معاه ما يصيرش make it as a challenge. العبد هذاك انا باش نتعامل معاه je vais réussir باش نتعامل مع العبد هذاك et vous allez voir بالحق l'environnement تاع الخدمه الكل تتبدل وانت تحس روحك ديما ناجح ديما you succeeded to have what you want بالطريقه اللي الناس الكل تكون فرحانه بها. الكونسي الرابعة ما ننصحش عبد يقعد عام كامل كيفي أنا ولا عام ونص وهو ديما يخمم اسكو نخرج ولا لا. حسيت لي أنتي لازم تخرج تعبت اخرج فازي خاطر d'après mon expérience العام هذاك اللي تعدى c'était pas facile معني c'était un combat بيني وبين مخي un combat بين اللي لا ما يلزمنيش نخلي توا الخدمه هذه خاطر يستحقوني و entre temps خايفه لما ما نلقاش حاجه اخرى و entre temps معناها مخي متشوش مانيش عارفه شنو نعمل. لا حسيت يا خويا حسيت لي انت سبابا حسيت لي انت ماكش تنجم تقدم اعطيها فرصه جرب حاول تكومونيكي مع ليكيب نتاعك حاول تكومونيكي مع عارفك حاول تقول خاطر اذا كان انت ما تقولش لعارفك بطريقه معينه ولا ما تحكيش مع ليكيب بطريقه معينه زيادة تكون طريقه باهيه بعد ما تدرس ليكيب باش تعرف الطريقه اللي تحكي معاها انت مع الناس الكل. جرب كومونيكي خاطر عارفك ولا ليكيب مش باش يعرفوا معناها شبيك فهمت سي توا وحدك اللي بينك وبين روحك تحس في روحك سافا با تحس في روحك فرستري. جرب كومونيكي كان ما تتبدلش السيتوياسيون لوج وكيت سي تو تروف با سي با غراف حتى حد ما هو بقدرة ربي ما هو باش يموت بالشر. believe in yourself كما يقولوا بالحق امن بروحك. كل اكسبيريونس خذ منها هذه النصيحة الخامسة ولا هي السادسة. دونك كل اكسبيريونس خذ منها اللي حاجتك take from it استغل الاكسبيريونس اللي انت فيها تعلم منها حاجة خليها تكون تشالنج لك انت باش انت تبني روحك خاطر السي في نتاعك هو انت
هو كيفاش باش تبني روحك درجه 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 بشويه بشويه. دونك من الخدمه ذيك باش تحط حاجه في السي في اللي هي في شخصيتك انت. انا بنيت روحي في الخدمه هذه، عملت تعلمت منها هذه، خديت منها هذه. تنجم تتعلم منها راهو حاجه تكنيك في الخدمه، تنجم تتعلم منها حاجه بيان سور بروفيسيونيل تكنيك اتسيتيرا، تنجم تتعلم منها حاجه شخصيه اللي هي سواء كيفاش تتعامل سواء. دونك عيشها كاكسبيريونس، عيشها كحاله، عيشها كتشالنج الخدمه. اي كيما قلت عادي سي تو كيت اون اني 30 بالحق ياسر مخترة ليك انت، ياسر تعب، ياسر تمرض، ياسر تخنق. لو بلوز امبورطون هو انت، لو بلوز امبورطون اللي انت تكون مرتاح. لو بلوز امبورطون هو روحك نفسك. ماكش مرتاح زايد ما تنجمش تكمل، باش تضر روحك، باش تضر الخدمه، باش تضر ليكيب، باش تضر الدنيا الكل. دونك فازي اخرج. ما تقولش زاده النصيحه اللي بعدها السابعه، ما تقولش اللي ليه سافا با ولا ليه مش نلقى حاجه كيما نحب انا. ليه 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 ميسالش امن باللي انت عندك تنجم تاخو حاجه اخرى، تبدل حاجه اخرى اقل شويه، سي با غراف، مش لازم اون انتربريز اكبر، حتى اقل ميسالش. المهم الاكسبيريونس، مهم التجربه، حتى كان سالير اقل شويه مش مشكله. حاول تلقى حاجة اللي هي ان فيت تعرف قيمتك فيها أكثر، وتعرف هي قيمتك، أو شركة اللي هي تعرف قيمتك. ان فيت العباد اللي في دي نيفو معينين في الدنيا، ما نعرفش هذا اللي لاحظته، ما همش الكل راهو لابس عليهم، ولا ما همش الكل قارين، ولا مثقفين على الاخر، ولا ما همش نورمال، ومش الكل مزهرت لهم بالرسمي. برشا مثابره، برشا خدمه على النفس، على الذات، قبل ما تكون خدمه على اي حاجه. برشا خدمه على السي في اللي هي ذاتك انت، اللي هي شخصيتك، اللي هي ذكاك كيفاش تعرف تتعامل، اللي هي ذكاك زاده كيفاش تعرف تاخذ من الحاجه اللي انت فيها اللي حاجتك بيه، اللي هو زاده كيفاش نقولوا البيرسيفيرونس نتاعك، المثابره نتاعك، باش انت تتعلم وباش انت تزيد وباش انت تقدم. حط في مخك اللي انت حتى كان انت لونجلي نتاعك مش باهي، ولا حتى كان انت سكيل نتاعك ولا الكومبيتونس نتاعك مش طياره، تنجم تتحسن. انا ميرسي.